بسم الله الرحمن الرحيم. الان F3 في الكاليتوسا، دائما في الكاليتوسا، الف سكن الكاليتوسا. حبينا نصوروها لكم مسبوغه وكذا باش نتوما تمدوا الحكم تاعكم. هذه الدخلة وهذا المفتاح، ان شاء الله الناس كلها ينوب عليها ربي بالمفتاح. هذه الدخلة، مع الدخلة بسم الله تدخل تلقاو الكوزينة. الكوزينة هاي كيفاش مخدومة ما شاء الله. هذه الطاقة كما راكم تشوفوا كيفاه مخدومة ما شاء الله. تجي لهنا هذه الطاقة وهذا البالكون. البالكون كما يقولوا كبير ما شاء الله. بالكون كبير ما شاء الله تاع الكوزينة. وهذه هي الكوزينة هاي كيفاه. بعد الكوزينة تخرج نلقاو الصالون. هذا الصالون مسبوغ كما راكم تشوفوا، وهذا البالكون تاع الصالون. بعد ما تخرج من الصالون، بعد ما تخرج من الصالون نجو من هنا، هذه بلاصة الفورنو، ومن بعد هذا الدوش كما راكم تشوفوا، هاو ال faïence تاعو ب la frise تاعو، la frise كبيرة كما راكم تشوفوا. من بعد هذه بيت الخلاء اكرمكم الله. هذه هي ال chambre numéro 1 كما راكم تشوفوا، وهذه هي la chambre numéro 2. هذه هي F3 في الكاليتوس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن راهي F4 في الكاليتوسا دائما. هذه هي الدخلة تاعها. مع الدخلة بعد نلقاو الكوزينة. هذه la faïence تاع الكوزينة. ال potager مازال ما دارش، هو نفسه كيما تاع ال F3 راح يتحط نفسه بعد. هذه هي الكوزينة تاع ال F4، راكم تشوفوا في الطاقة ربي يبارك كبيرة ما شاء الله. وهذا البالكون كبير ما شاء الله تاع ال F4. وعندك لهنا الطاقة تاع ال chambre، طل من هنا direct على بعد ما تخرج من الكوزينة نروحوا مباشرة قابلنا هنا صالون. هذه هي الصالون كما راكم تشوفوا، صالون بالبالكون تاعها ما شاء الله. وهام قاعدين يخدموا خدامه. هذا البالكون تاع الكاليتوسا. من بعد هذه بلاصة الفورنو. نجو مباشرة، هذه حاشاكم بيت الخلاء أكرمكم الله. وهذا الدوش نفسه راح يحطوه لهنا كما الآخر تاع ال F3. وهذه la chambre، وهذه la chambre هنا راكم تشوفوا وحده كيف مخدومة. وهذه وين ال VRD وين قاعدين يخدموا في ال primaire كيما راكم تشوفوا. مازالت une chambre باش نفوتوها. هذه la chambre اللي قلت لكم الطاقة تاعها الطل على البالكون تاع الكوزينة. هاي الكوزينة، ها ال faïence تاعها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.